Hello guys كي دايرين جيسبر تكونوا بخير وعلى خير مدوزين اياماتكم كيف ما بغيتو. Alors voilà, اليوم راكم معايا في une nouvelle vidéo. Aujourd'hui ça va être une vidéo هنايا في الدار un petit peu cocooning, prendre soin de soi, نقطعوا الشعوة, نديرو un peu de soin au niveau de la peau. So restez avec moi. Alors voilà, j'ai pris une bonne douche et جبت شعري كله هنايا لقدام اوليو باش نخرج عاد نديرو هنا لقدام غيكون خصني ندهنو. وانا اليوم شعري شويه عطشان خصنا نعطيوه يشرب. ما بغيت ندير حتى شي برودوي لا زيت لا كريم لا حتى شي حاجه حتى ندير له لو برودوي هيدراتون وصافي. دابا غادي نقطعوه. او ماي جاد واو. الوغ فوالا البنات، هنايا غادي نبدا كنجيب شعري كله لقدام. حاولوا انكم تمشطوه مزيان باش يتشد ويجي كلشي مقاد، كنديروا ليه باندا باش كنشدوه مزيان وكنقولوا بسم الله وكنبداو نقطعوا. الوغ كنقطعوا الاول كنالينيوه مزيان اي با لا سويت كنافيليوه شويه من التحت. الوغ جوست ابري غادي نشد عاوتاني شعري غنمشطو مزيان وغادي نقسمو في النص وغادي نعاود نقطع منه باش كيعطينا داك ليفي ديكرادي. المهم انا راني تنقطع تنقول اش درتي يا هاجر. فوالا. الوغ انا سمعت بان هاد الايامات هادو في هاد الشهر مزيان يتقطع فيهم الشعر، عنده علاقه بالقمر اللي عنده بزاف ديال المعلومات يخليهم لنا هنايا في الكومونتير. مي ابارامون مزيان حتى لو 19 في هاد الشهر، لو 19 اكتوبر مزيان الواحد يقطع شعره. انا اصلا كنت محتاجه هكا تغيير وقلت علاش لا جو بروفيت با ونديرها. كنت غادي نديرها شحال هادي جو فولي اوسي فير دي ميش هكا بلوند، مي قلت خلي بلاتي ماشي دابا الصباح نبداو بطابليطه الاولانيه. الوغ البنات اللي يقولوا لي علاش ما تمشيش للصالون وديري تقطيعه، الوغ حنا عندنا هنا في المغرب بزاف ديال الصالونات ما كيعرفوش يقطعوا لي شوفو بوكلي كيمحنوه تيتعداو عليه. دوكو صافي ان تري بون مومون كنقطع شعري غير بوحديتي، كنمشي للصالون غير النهار اللي كنبغي ندير البروشيك. البنات وسي اللي عندهم وليداتهم عندهم لي شوفو بوكلي عطيوهم الخاطر، كاينين بزاف ديال لي تيبس في يوتيوب، دخلوا تفرجوا في دي فيديو تعلموا تقطعوا الشعر ديال وليداتكم، تعلموا انكم تاكسبتيوهم كيف ما هما، تعلموا وسي ديروا لهم ستايلين اللي كيجي مع النوع ديال الزغبه ديالهم. ماشي سهل في الاول ولكن مع الوقت غادي تعلموا، غادي توليو تعرفوا لي برودوي اللي خصكم تشريو كيفاش شنو هو النوع ديال الستايل اللي غادي يجي معاهم. فوالا سي نوت قطعه ديال الشعر. لا فرانج سيتي با بريفو، كنت باغا نديرها مي ماما حلفت عليا، ماشي حلفت عليا، قالت لي ما ديريهاش. I'm so sorry ماما، سمحي لي. غتقتلني مي كون كانت عندي صباغه، كون كانت عندي شي حاجه كون درتها اليوم. راه كيف ما قلت لكم شعري محتاج ليدراتاسيون، يعني محتاج يشرب. غاديش ندير ان ماسك مي بلوتو غادي ندير له الحليب. غادي نخوي ليه الحليب، غادي ندير عليه شويه فيلم اليمونطير وغادي نخليه وغادي نعاود ندخل عاوتاني ندوش باش عاد نخرج نخدم له ستايلين ديالو. البنات اللي شعرهم ناشف بزاف واخا كيديروا لي ماسك ما تيلاحظوش تغيير، حيت الماسك تيغذي لينا الزغبه. الوغ كو بعض المرات الشعر فاش كيكون ناشف كيكون محتاج ناجون هيدراتون هو اللي يرطب لينا الزغبه. ننصحكم اوسي بالحليب ديال جوز الهند، راه كيتباع في ديبو هكا ديال الحديد، كيكون ب 30 درهم، يقدر يدوز لك واحد 2 ولا 3 ديال الاستعمالات، اي سي تري افيكاس لكاع النشوفيه ديال. الوغ فوالا هنا درت الحليب. علاش قبيله قلت لكم غندير لا زيت لا حتى شي حاجه، الوغ تو سامبلومون باش الزيت ما يغديش لنا الزغبه وما تشربش الحليب اللي غادي نديرو في شعرنا. اي اوسي الا درنا شي كريم بحال دابا عندي انايا لا كريم ديال بونتين ولا هاد لا كريم ديال بيفاز فيهم السيليكون، هذاك السيليكون غادي يجي وغادي يغلف لينا الزغبه، يعني غادي نجيو نديرو الحليب بحال ما درنا حتى شي حاجه، غادي يدوز على الزغبه بلا ما تشدو. Alors, place à l'épilation. Alors كنستعمل هاد لي كارطوش هادو اللي كيديروا 10 ولا 15 درهم عندهم المكياج. كناخدو البلاصه اللي غادي نحيدو منها الشعر، كنرشو عليها بودره ديال الاطفال باش كتنشف، من بعد كنديروا عليها لاسير اللي كتكون سخونه بيان سور، كنديروا واحد الطبقه ولا جوج، كناخدو هاد لي بوند هادو اللي كيكونوا اون تيسو
وكنحطوهم وكنبقاو نديرو في اتجاه الزغبه هكايا باليد، اي من بعد كنحيدو في اتجاه المعاكس للزغبه وكنهبطو يدينا مزيان باش ما كتهرش لينا الزغبه. بيان سور اون فوا كنساليو كنرطبو هذيك البلاصه سواء بالبيافين او اون كريم اللي ما يكونوش فيها دي زاجون ايريتون ولا زيت بحال انا هنا درت زيت ارغان. جيت لكم موديل عرق منزلي، كاين هذا وكاين واحد اخر اللي حاطه لكم في انستغرام وتيك توك حتى هو زوين. البنات اللي كيعاني من سواد المنطقه ديال تحت الابط كنصحكم هكايا تصايبوا موديل العرق ديالكم في الدار بمكونات اللي كيكونوا رخيصه وموجوده حنا عندنا هنا في المغرب. بعدو من هذوك اللي كيتباعوا في الاسواق التجاريه حيت كيكون فيهم الالومنيوم. هنايا استعملت واحد الكريم اللي فيها نياسيناميد يعني غتساهم ليا في تقشير هذيك المنطقه. وحاجه واحده اخرى البنات العنايه والنظافه كيعاونوا بزاف ان هذيك البلاصه ما يتراكموش فيها البكتيريا، ما يتراكمش فيها العرق وما نخليوش بيان سور الزغب حتى هو لمده طويله. هذاك الشيء كامل كيساهم ان ديك البلاصه كتولي كحله من بعد. مزيان اننا نعتنيو بالمظهر الخارجي ديالنا ولكن ما خصناش ننساو الجوهر الداخلي ديالنا. التغذيه نعم كتعاون بزاف باش نحافظوا على بشره زوينه، على شعر قوي وفي صحه جيده. هذاك الشيء علاش نحاولوا اننا نحضيو شنو كناكلوا، ندخلوا الفواكه والخضر، نعرفوا نشكلوا الاطباق ديالنا نلونوها. و البنات اللي كيقولوا بحال دابا يشوفوا هاد لا فيديو غيقولوا هادشي كامل قدرتي ديريه. انا البنات كنقدر ندير اكثر من هكايا، غير التصوير هو اللي خدا ليا الوقت ودرت شحال من حاجه اللي ما صورتهاش. غير تعلموا انكم ديروا واحد الجدول ان بلانين اللي تدخلوا فيه كاع داكشي اللي خصكم ديروا كعنايه بالنفس، كحاجه غديريها لراسك، ماسك اي حاجه. اي من بعد داكشي غادي يولي عندك حاجه عاديه، تولي انت الا ما درتيهاش غتولي تفكري راسك تقولي نسيت اليوم الماسك خصني نديرو. اي وسي غادي تولي كتحسوا بالبشره ديالكم، الشعر ديالكم كيقول لكم شنو هو محتاج، شنو خاصو، غتوليو هادشي كتعرفوه مع الوقت. هادشي كامل كيساهم في انكم تبغيو راسكم بزاف، تعطيو الوقت لراسكم، دوزوا الوقت مع راسكم. باقي ما نشوفش شعري 100%، جيت نوريكم لو ريزولطا. اي جيسبر يعجبكم. المهم انا مازال مولفاش راسي بزاف، قلت واي نوت ندير شي حاجه جديده بحال هكايا باش نبقى نجمع شعري هكا. شفتوا اي او ميم طون سا دون دو فولوم، لي بوكلات يديفيناو مزيان حيت ما كيبقاش هذاك الشيء اللي محروق. ان توكا جيم بيان كوميم، ça change un petit peu. قولوا لي نتوما كيفاش جاتكم التقطيعه.
Voilà, du coup. Alors j'espère تكون عجبتكم لا فيديو، تكونوا استفدتوا واخا غير شويه. وقولوا لي الا كيعجبكم بحال هاد النوع ديال لي فيديو، نبقى نديرهم لكم هكا مره واخا كياخذوا بزاف ديال الوقت في التصوير، على ما ينشف الشعر، على ما تابليكي ان برودوي، على ما تحيديه وتوشي. مي انا كيعجبوني في الحقيقه نتفرج في دي فيديو بحال هكا، قلت واي نوت انا ندير لكم شي حاجه بحال هكا. جيم ترو الفوليوم. الوغ دابا يا غادي ندير حاجه وحده، غادي نمشي نصبغ ضفيراتي ديال يدي ورجلي، وغادي نمشي نعس جدو بكري حيت غدا النهار الاول ديالو في المدرسه. انا اوسي عندي الخدمه، وليت كنخدم في لي لوكو كيف ما قلت لكم في لي فيديو السابقين. سو خصنا نعسو بكري. جو في دو غرو بيزو et je vous dis à la prochaine vidéo. Bye bye. Tu me trouves comment avec la nouvelle coupe? C'est très joli. Tu aimes? J'aime trop. Ça me fait quoi? Une nouvelle personne.